لك البنية صار 4 ايام تراسلني وتقول لي تعال للبيت. لك بابا، خل نروح لها ما دام هاي فرصه، والبنية مو زينه، خل نستغلها ما دام ماكو احد بالبيت. لك بابا، انت مخبلت؟ تروح عليه؟ وش عرفت عليه وتروح عليه للبيت؟ عرستك كتلتك، جاب اخوانه عليك، انت مخبل؟ لك بابا، لا تروح لها، وانت 4 ايام، ايش قد صار لك؟ 10 سنوات راسلها؟ ولك بابا، اريد اراقب البنيه. امشي لي، خل نروح، وانت بس راقب من بعيد وانا اطب، ولا تخاف، انا يمك. يعني هسه هي مراسلتك وتقول لك كان واحد بالبيت، وانت صار لك 4 ايام تراسلها. لك بابا، انا صاحبك واخاف عليك، والله العظيم لا تروح، هاي الدنيا تخوف. ولك بابا، ادري بيك خايف علي، انا راح اطب البنية وانت بس راقب لي. قوم يلا. الله يستر من هاي الروحه مالتك. شنو خبرتي يا حبيبتي؟ باي، تخببيني وتحسسينا بالامان، واحنا راح نطب عليكم، فهمتي؟ ترى شنو يا ولد؟ حبيبتي، تدري ايش قد احبك اني؟ وكنت اتمنى هاي اللحظة تجي تجمعنا سوا. هسه ما حد يمنا. علستيني؟ علستيني؟ ايش علستيني؟ حقيرة! لك شو عندك طاب بيتنا؟ نفسك؟